بنت عم بنت خالك، شو تصير من ابنك؟ امي. عندك امين يعني؟ بيبيتي. براحتك. جواب واحد اريد. ايه. شنو اسم تشريب الباكه بالصيني؟ تشريب. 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 مثل لي صوت هندي بايقين فلوسه ويبكي ويدق على راسه بالشارع. هم اللي بقول. شنو اسم الحيوان اللي بس يشرب مي اخته تموت؟ هذا بقلبه سكتيه الحيوان، مو سكته قلبية. قلبه سكتيه. حلو. شنو اسم الدولة اللي تمطر عليهم بجايم بازم؟ بيت بقماش. مثل لي صوت فسيفس راسه بخمس دروس وامه لازمته الصونده وبالباب. سيفس؟ هاي شلون ادبرها؟ زين، كم بيضة سلق ماكل بحياتك؟ 670 ألف بيضة سلق. حلو. كم صوندة ماكل بحياتك؟ أوه. مثل لي صوت عتوي وقع بالشط وما يعرف يسبح. الحقوني. حلو حلو رضا. يلا رضاوي، هسه الاسئلة لك. هسه اني يا الله، هاي الورقة البيضاء نزلها. انزلها؟ اي نعم. الحمار اذا زوج دجاجه شو يخلفون؟ حداجه. اذكر اخر كذبه كذبتها هذا الاسبوع. ذاك الشهر. شنو هاي؟ كذب ذا هسه قبل شوية، كذب قبل شوية، كذب عليه قبل شوية. okay زين. شنو اسم بنت عم التمساح؟ تمسوحه. وعندنا تمتوعه تمسوحه. تمسوحه. ايه. مثل له صوت واحد هندي ضاربته حبيبته زعلانة عليه. ايه ضربته بوري؟ ضربته بوري زعلانة عليه ويغني لها موال بالهندي. يلا شلون تغني لها؟ هندي زعلانة عليه حبيبته او هو حبيبته ضاربته بوري. ايه حلو. ها يارنتير منار ياري تمريان هدي سمريان دران هي ريتها تقروه بهدي على حب الوهيد. ايه حلو حلو صدق. إيه. شنو اسم عاصمة البرازيل؟ رونالدو. شنو؟ رولاندو. ايه اسم عاصمة البرازيل رولاندو. إيه. برازيلي هو. برازيلي. اي بس شنو بعده بتراب.